بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. إن الحمد لله أحمده سبحانه تعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله تعالى به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة وأمن به بعد الخوف ولم به بعد الشتات، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الجر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ما آتاكم الرسول فخذوا وما نهاكم عنه فانتهوا، صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قرأنا على الشيخ إمام المعقول والمنقول مولانا محمد يونس التاجفوري أطال الله عمره بالصحة والعافية، قال: قرأت على أمير المؤمنين في الحديث الشيخ محمد يونس الجونفوري قال: أخبرنا سيد العارفين الشيخ محمد زكريا الكاندلوي عن أستاذه الجليل وسيده ومرشده صاحب البذل المجهود الشيخ خليل أحمد الأنبيتوي ثم المدني، وهو يروي عن قاسم العلوم والخيرات العلامة قاسم النانوتوي وفقيه العصر العلامة رشيد أحمد الجنجوهي. قرأنا على الشيخ القارئ المقري عبد الستار بن إبراهيم الإسلام فوري زيدت مكارمه، وأنه قرأ على الشيخ المبجر بحر العلوم حبيب الله الفيروز فوري، وأنه قرأ على شيخ الإسلام حسين أحمد المدني. قال: أخبرنا الشيخ العالم الجليل محرر الهند محمود الحسن الديوبندي، وهو يروي عن قاسم العلوم والخيرات العلامة قاسم النانوتوي وفقيه العصر العلامة رشيد أحمد الجنجوهي، وهما يرويان عن الشيخ عبد الغني المجددي المدني، عن الشيخ الشاه إسحاق الدهلوي المكي، عن قاطع البدعة الشاه عبد العزيز الدهلوي، عن والده سيد المحدثين في الآفاق ومرجع الأسانيد الشاه ولي الله أحمد بن عبد الرحيم النقشبندي الدهلوي. قال: أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم القردي المدني قال: أخبرنا والدي المكرم الشيخ إبراهيم القردي قال: قرأت على الشيخ أحمد الكشاشي قال: أخبرنا أحمد بن عبد القدس أبو المواهب الشناوي قال: أخبرنا الشيخ شمس الدين بن محمد بن أحمد بن محمد الرملي عن الشيخ زين الدين زكريا بن محمد بن أبي يحيى الأنصاري قال: قرأت على الشيخ الحافظ شهاب الملة والدين أبي الفضل أحمد بن علي بن محمد الشهير بابن الحجر الأسقلاني عن إبراهيم بن أحمد التنوخي عن أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجاري عن السراج الحسين بن المبارك الزبيدي عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب الهروي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداودي عن أبي محمد عبد الله بن أحمد السركسي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشر الفربري عن مؤلفه أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري، متعنا الله بعلومه وإياكم آمين. قال: باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. قال: حدثنا أحمد بن إشكاب قال: حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.